ورحمة الله وبركاته. أحبابي كيفكم؟ يا رب إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة. اليوم رجعنا نصور لكم إن شاء الله، بدنا نعمل لكم محشي مثل ما انكم شايفين، رح نعمله بالسهرة ونظبطه بكرة إن شاء الله بنطبخه. هلا أنا عندي هون كوسة شي 5 كيلو، عم بغسلين بالمي ورح قصين وحطين هيك بالملح ونحطين هيك على جنب مثل ما انكم شايفين. رح نغسلين وحدة وحدة هيك شوي شوي، إذا فيها ترابي فيها شي نشيل العقب هاد شوي ونشيلها، نغطها بالملح ونحطها بهالجاط هيك. هلا رح اعمل الكمية كلياتها وارجع لكم إن شاء الله. حبايبي مثل ما انكم شايفين رجعنا نكفي فيديو المحشي. حفرتين تقريبا ضلين يدول بس نقيتين، شايفين؟ ضلين بيجي 4 بس، رح احفرين كلين بهالطريقة، ما في أسهل من حفره، بس انتو حطيتوا له ملح ولا بيصير له أي شي. شايفين؟ 5 ثواني بنحفر معكم، كتير سهلة. بس امسكوا الكوساية من هون مشان ما تنشف معكم، شايفين؟ وشوي شوي هيك انتو. نحفرها هيك خلص. يعني له اسبوع على البلكون يعني، بس انه لساته كويس ما في شي. شايفين؟ هلا رح نخلصين ان شاء الله ونرجع لكم. نحن ناقعين الرز ومظبطين اللحمة كمان. رح لكم ايش حاطط لها، فلفل ونعناع وتوم بس، ودبس بندورة. هلا نخلطها على الرز ونحشيه. حبايبي مثل ما انكم شايفين انا حطيت الرز على اللحمة. طبعا اللحمة بهرتها، حاطة ملح وحاطة توم ونعناع وفلفل فقط لا غير، معلقة من كل شكل يعني، فلفل وبهاي المعلقة حاطة معلقة فلفل، معلقة نعناع، شي راس توم، ونص كيلو لحمة. اللحمة حسب ما بدكم، والملح حسب الرغبة، قد بدكم تحطوا. أنا مثل ما انكم شايفين كترة لحمة والله، ما حطيت كل الرز اللي نقعته، لسه زاد شوي، خليته ما بسوي أي شي. راح نحركها منيح ونرجع لكم إن شاء الله. حبايبي مثل ما انكم شايفين أنا بحشي الكوسايات تقريبا، أنا بحشيها نصها يعني، شايفين الحشوة ما أحلاها. بس بحط لها أنا توم وفلفل ونعناع فقط لا غير، معلقتين زيت أو سمنة، معلقة كبيرة. نسيت أحكي لكم أنا بحط ملح كمان. الملح حسب الرغبة حكينا، واللحمة حسب الرغبة. هلا أنا حطيت تقريبا أكثر من نص كيلو لحمة شوي، في ناس تحط ربع كيلو، في ناس تحط كيلو. بنحشيها شايفين لوين؟ هيك تقريبا عقدة إصبع مصفطين هون مشان بكرة إن شاء الله نعملين على الغدا، يعني بكون استقلينا هم الغدا من اليوم إن شاء الله مشان ما نتعب بكرة. خوف نطلع لنا مشوار، ناخذ لها السيارة ونروح هيك مشوار. هلا بكفيهن حشي وبكرة إن شاء الله نطبخين سوا. أحبابي رجعنا لكم لحتى نطبخ المحشيات. مثل ما بتعرفوا حشيناهن من بالليل، تسلينا بالسهرة. رش لي رشة فلفل صغيرة، رشة فلفل، بحط شوية نعناع أنا كمان، معلقة نعناع، شايفين؟ بحط دبس البندورة، أنا ما تذوبوه، فيكم تحطوه هيك 3 معالق كبار. هلا بنكتر مي، أنا عندي مي سخنة، بدكم مي سخنة باردة بصير. حطوها على الدبسات هيك بنزيد، طبعا بالغالي ما رح يضل كله رح ينزيد. لسه بدنا نروح لها مي. حطوا الصحن، شايفين الدبسات هذول رح يبان شوي. نحط الصحن هاد هيك، نحط هاي التبقيني، نشغل الغاز. طبعا لسه ما نزيدوا مي. المي بتخلوها لتحت الصحن، يعني مساوة الصحن، لأنه هو بيطلع مي كمان. okay بس شوي تاني مي. أنا راح أخلكم شوي بده مي. شعلنا الغاز على القوي هلا ليصير يغلى من هدي تحت. شايفين هيك مساواة الصحن والمي بتكفي، مساواة الصحن هيك بكفي مي. بنخليه ليصير يغلى، وبعدين نهدي الغاز ونغطيه ونشيل هاي التثقيلة. بشوفكم ان شاء الله بالمرحلة اللي بعدها. حبايبي مثل ما انكم شايفين عم يغلى عندي المحشي، وهلا بدي اشيل عنه التثقيلة هاي وملحه. زبطنا الملح، يعني دقنا ملحاته كتير ظراف وكويسات. هلا راح نغطي الطنجرة ونخليه تقريبا نص ساعة. رح ذوب الغاز، يعني ما رح نطول الغاز كتير، رح نغطيه هيك ونخليه شي نص ساعة بيغلي، ونرجع لكم ان شاء الله بالمرحلة الأخيرة. مثل ما انكم شايفين عم نقلب قلب، شايفين بس لسه بده شوي تاني، صار له شي ربع ساعة. أنا شلت عنه الصحن بس ودقت ملحه، الريحة بتحكي لحالها والله، ريحته بتشهي والله. رح نشيل وحدة ونشوف إذا استوى ولا ما استوى. نجيب صحن. نجربها. شايفين؟ شايفين قلبه والله مستوي شوي، يعني بده شي 10 دقايق. رح نخليه لسه 10 دقايق، رح نرجع نغطيه بس من دون الصحن، بس هيك. ان شاء الله بنشوفكم بمرحلة التقديم احبابي. وهيك صار جاهز عنا المحشي مثل ما انكم شايفين. رح نصفي المي المرقة تبعه. صفينا مرقته، فرشنا شوي، معلش نمسحها. هلا رح نصبه بصحون، رح نصب اليوم معلش صار بالطنجرة، نصبه بصحنين. شايفين؟ نصبه بصحنين. هلا رح نصبين ونرجع لكم ان شاء الله. احبابي وهيك محشياتنا صار جاهزة مثل ما شايفين. صرنا على العلم وهالزوم شايفين، وراح فرجيكم محشي. شايفين المستوي، شي بشهي عن جد، والمرقة غير شكل كمان. شايفين؟ فيكن تاكلوا لبن، فيكن تاكلوا مرقة. يا عيني روعة والله. جربوا هالطريقة ما راح تندموا أبدا أبدا. أحبابي تابعوني ودعموني لهالقناة، دعموا لي هالقناة شوي لأنزلكم كل جديد وطبخات كتير سهلة وطيبة عن جد، ما راح تندموا أبدا. وألف شكر لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عيني شوفوا على القلب شي بشهي. هاي اعملوها هيك بالزوم كله.